حاجة نصارحك بها ونصارح المشاهدين، انا اكبر خطا ارتكبته في غربتي كي خرجت من المانيا من ناحية تقدر دير. خاوتي كنت نخدم menuiserie la main d'œuvre مع جماعة مغاربة، ندي 150 اورو خدمة تاع 8 سوايع وساعة repos. شفت كيفاه؟ تسمى 7 سوايع. فرفور. وكاينه حاجة اخرى، هذه انت تفهمني وانا نفهمك، les magasins ما عندهمش les agents. ما كانش. وفي المانيا كيفاش تعرفها بلي بلاد الخير؟ قولوا لي كيفاش. اه، بلاد الخير. شو؟ فرفور، انا عطاني واحد استوديو فارغ. فيه superposé تقول تاع الحبس، فيها سرير تقول تاع الحبس. خرجت على صباح ربي. paillasse. واش نلقى؟ قول لي واش نلقى؟ راه. نلقى chambre à coucher بال sachet، chambre à coucher دير واحد 3000 اورو، ما استعملوهاش، شراها مولاها وحطها قدام باب الدار باش نديها غدوه. واش لقيت انا؟ micro-ondes. شتو خاوتي، كاينين حوايج. العام اللي فات، العام اللي فات لقيت PC. PC. PC محطوط، وش كاتبين من الفوق؟ Zu verschenken، يعني هدية. حليت ال PC لقيته يمشي، marque ما نعرفهاش، ضربت la marque قد لقيته يدير 2000 اورو، 2000 اورو. ايه، 4000. 4000 اورو. جا واحد ادى عليا ب1000 في البلاص ثم حطيته في ال eBay، جا ادى عليا ب1000. خاوتي، المانيا عمرك تلقى بلاد يطيشوا فيها حوايج غاليين. كان حوايج يطايشوا، برلين ممكن شوي مخلطه كذا. سامحني. البلايص اللي فيهم غير الالمان، الالمان يطيشوا. نعطيك.